بسم آب وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك سنكسار زورها حملة إلت 30 حملة بزعلت إزياء قدوسان قليلاويان مرقريوسن إفريمن سماعتنا تقبلوا زوم قدوسان إزيوم بمنفس فقرات أحوات إيوم بسقاون أزمال إيوم نساتهم كاب هاجر أكميم إيوم منفساو سممع تسمامعو كاب قدامات لعلاي قبسي أب حد دبري منكوسو أبقى بصومن بصولوتن بسجدتن بتجهات أستات 10 عمت تسميلهم نبرو شعو سيطان أبلع لكريستيان كاب حزب أريوساويان عبي شجر أمسه بتأزاز قسطنطينوس نجوس ودي صادق قسطنطينوس عب مقدس أرثوذكساويان كقدسو أتو زوم قدسان كا شعو ناب بيت مقدس أتيوم نتي كحتي أريوساويان زنبرو حبست دربيوه بسم سلوس قدوس زيتت أمكا عم مقدس مؤمنان قربان كعرق أيقبؤون يو بزيكا عم مسوت أو أطبلوهم بتهم أريوساويان كا حزوهم عبي مقطعة قطعوهم عبل علم مدري دربيوهم أعطم تومن أكاراتومن كساب زسوابر بأقارهم رقصوهم أمو نفسهم ناب إيدك زيابير أركبو أغليل سماعت النت تقبلو مؤمنان سبات متيوم سقاهم وسيدهم بصبو ألباسات غنيزهم أبصبو بوتا أنبروهم كاباتهم كا عبي فوس خونه እግዚአብሔር بصلوتهم نخلنا حزب كريستياني محرنا نزل عالم امين سلام ابل اهوا كليته مرقوريوس وافريم اللي يقنوا قناته امسواኦም ركوس واما وغرو هبسته حزب اريوس ايانتغو امحقيهم رقصته اسكنمطو نفسهم كبرته سلام ابل نخلت احوات مرقوريوسن افريمن زقونو منفساو قنات عم مسويهم مسدر بيوو نرخوس حبست حزب أريوس أي قارصون أب حقوقهم رقصت كساب زركبو نفسهم كبرت بزعلت زيا ناصر اليور نسو سوريا الملاخ قداسي بيت كريستيانو إيا أمالادنتو مسانا يخون نزل عالم أمين سلام إبل لبيتك قداسيها دهر ممنان فتصمو بقسطنطينيا هنصيها سوريال يتجاهد تأمريكا أميها زيت مهتوت زسل كبيئو صوبها عين ولدتو ورت أهيو أبوها سلام إبل نبيتك قداسيا مؤمنان مسفتصمو أب قسطنطينيا هنصا سوريال يتجاهد تأمراتك أبا كاب زيت برهتي نايسلي كبيئو شعاء عين قالو عورتي أحوية أبوها بزعلت زيا نابا تيموثيوس ليك باباسات كاب مصري ناب دبر أبا مكارس قداماس كيتس سقاو زقعزولو يو برخوتو مسانا يخون نزل عالم أمين بزعلت زيا بصو باولوس مناني عرفة نزل بصو زي بزوح ناي كبر معارق نبرو لقو خا بروخات نبرو كابو ندخلو كبرو قديفو منكوس كخوان دليا نسبيتون دقون صويعو خا كم زبلوم إنه أنا مسكنا نعو يخون من كريستوس كشت أكم دلي على بلهم نساتهم كأ نسخة ملاخينا حلقنا إخا زدلا خايو جبر بلوه نسخة تريتو هبتو كل ندخاتات عدلو نسبيتون دكون حزو نابنا يدك أنستيو قدام كده نتحلافيت قدام إما منيت دليا مصر خباخا إذا سبيت إزياء خشت الكبلا نساخة كم دليتو حراي بلدتو نايش شيات أمسحف مستمس أزنبر أقحو صحيفو نتأممنيت هبا أركبا دقو حيزوخا نابكال قدام كده نعاتهم كا كمتي أباد ديوم زقبرو أبتي قدام شطوم لحرزن السوخا نابكال قدام كيدو من كوسة نتحلاف قدام أبمنيت كا نبسو شطلو أمو بيني نابز بيت كريستيان كأتو اندو فقد اللي بلو نسوخا اتو إلو فقد اللو ناب بيت كريستيان أتيو نتمعاتو عاتيو دو إلو ناب سماي زرقعو عو إلو كم زبلا أو قويتاي أنا بملؤ لبي نابخا 5 مساكو تفلت إخا نابلس اللي دحرزي أنا ون نزفليت بكل حلنا يتقبلك كألخو زبل كال كأ نابو مسا كابو أبت قدام كم باريا خوينو نايت قدام كله كبت نقرات إنا سرحة إنا أقلقلة أبت قدام تقمته كابتوم أبو زنورو نسو رؤسو أوارده أصبقو تحت بلا እግዚአብሔር ካ በተትሕትነው ልዕል አበሎ ካብኡኻ ብዙሓት ተኣምራት ተራዩ ብድሕሪዚ ብሰላም ዕረፈ በረኸቱ ምሳና ትኹን ንዘለዓለም ዓለም ኣሜን
ሰላም ለጳውሎስ ዘሴጠ ብእሲቶ ወውልዶ ወርእሶ ዳግመ ለክርስቶስ ዘይጸመዶ ውስተ ቤተ መቅደስ በዊኦ ሶበ ጸርሃ በአፈድፍዶ ቃል አኮቴት ሉዓሌ ሰማይ ኦዶ በዘይፈጽም ጻሕቆ ወኩሉ መፍቅዶ ሰላም ንጳውሎስ ዝሸጠ ሰበይቱን ደቁን ውልዶ ደጊሙን ንነብሱ ንክርስቶስ ንክጽመዶ ኣብ ቤተ መቅደስ ኣትዩ ምስ ለመነ ብብዝሒ በኣፈድፍዶ ቃል ምስጋና ካብ ላዕለዋይ ሰማይ ኦዶ ትግሃቱ ክፍጽም ኩሉ እውን መፍቅዶ በዛ ዕለት እዚኣ እንድርያስ ሐዋርያ ተኣምር ገበረ ንሱ ኣብ ሃገር ጽርኢ ግሪኽ ከሎ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ምስጋና ንዑ ይኹን ተራዮ ተንስ እሞ ንማትያስ ካብ ቤት ማእሰርቲ ከተውፅኦ ናብ ሃገር በላዕቲ ሰብ ኪድ በሎ ደቂ ተዓዲ ድሕሪ 3 መዓልቲ ንኽበልዕዎ ከውፅእዎ እዮም እንድርያስ ከዓ 3 መዓልቲ እንድሕር ኮይኑ ደኣ ኣነ ክበፅሖ ኣይክእልን እየ ስለዚ መልኣኽ ካሊእካ ደኣ ካብ ቤት ማእሰርቲ ኣውፅኣዮ በሎ ጎይታ ድማ ንእንድርያስ ከምዚ ኢሉ መለሰሉ ስማዕ ንርሕቕ ተዓዲ ናብ ዝንዕ እንተይለያ ምስቶም ኣብኣ ሰፊሮም ዘለዉ ሸዓት መጽእ ንስኻ ድማ ምስ ተምሃሮኻ ጽባሕ ኪዱ እሞ ዝተቐረበት መርከብ ክትረኽቡ ኢኹም ናብኣ ደይቡ ንሳ ከዓ ከተብፅሓኩም እያ በሎ ድሕሪዚ ሰላም ኢልዎ ብኽብሪ ናብ ሰማይ ዓረገ ንጽባሒቱ ንጎ እንድርያስ ምስ ተምሃርኡ ተንሲኡ ኣብቲ ገምገም ባሕሪ በጽሑ ጎይታ ከዓ ጽብቕቲ መርከብ ኣዳለወሎም ባዕሉ ከም ሓላፊ ናይታ መርከብ ኮይኑ ተቐመጠ ክልተ መላእኽቲ ድማ ከም ዘወርቲ መርከብ ኮይኖም ነበሩ እንድርያስ ከዓ ናብታ መርከብ ምስ ኣተወ ንጎይታ ከም ሓላፊ ናይታ መርከብ ኮይኑ ረኸቦ ኦ በዓል መርከብ ሰላም ደሓን ደው ዒልካ ኢሉ ሰላም ታቕረበሉ ጎይታ ከዓ ሰላም እግዚአብሔር ምሳኻ ይኹን በሎ እንድርያስ ከዓ በዛ መርከብ ደኣ ናበይ ትኸይድ ኣለኻ በሎ ጎይታ ከዓ ናብ ሃገር በላዕቲ ሰብ ኢሉ መለሰሉ እንድርያስ ከዓ ኩሉ ሰብ ካብኣ ይሃድም ንስኻትኩም ከዓ ናብኣ ትኸዱ በሎ እቲ ሓላፊ መርከብ ድማ ጉዳይ ኣሎና በሎ እንድርያስ ከዓ እሞ ኣተሓወይ ክትወስደኒ ልምነካ ኣለኹ በሎ ንሱ ከዓ ሕራይ እቶ ምሳኻ ዘለዉ እውን ኣደይቦም ብሎ ተሳፊሮም ክኸዱ ከለዉ ከዓ ጎይታና ንእንድርያስ ብዙሕ ነገር ሓተቶ እንድርያስ ከዓ ጎይታ ከም ዝኾነ ኣይፈልጥን ነበረ እሞ ካብቲ ተኣምራት ጎይታ ብዙሕ ነገር ኣዘንተወሉ ብድሕሪዚ እቲ ሓላፊ እታ መርከብ ደቀሰ እንድርያስ ከዓ ምስ ተምሃርኡ ደቀሰ በታ ሰዓት እቲኣ ጎይታ ንመላእኽቱ ንእንድርያስ ምስ ተምሃርኡ ኣልዒልኩም ኣብቲ ገምገም ባሕሪ ኣቐምጥዎም በሎም እሞ ከምኡ ገበሩ እንድርያስ ምስ ተባረበረ ከዓ ኣብ ገምገም ባሕሪ ከም ዘለዉ ፈለጠ እታ መርከብ ከዓ ኣብኡ ኣይነበረትን ተደነቐ ከዓ ነቶም ተምሃርኡ ከዓ ደቀየ ኣይፈለጥና እንዳ እምበር ኣብታ መርከብስ ምስ ጎይታና ኢና ጸኒሕና በሎም እንድርያስ ተንሲኡ ጸለየ ጎይታ ከዓ ብኣምሳል ሓደ ብሩህ ገጹ ጽቡቕ ጎበዝ መሲሉ ኣብቲ ሃገር ክወፅእ ተራዮ ንእንድርያስ ከዓ ዓርከይ ኣይትፍራሕ በሎ ንስኻ ናብቲ ሃገር ብ3 መዓልቲ ኣይንበጽሕን ኢና ዝበልካዮ እዚ ዝገበርኩልካ ኣነ ኣብ ልዕሊ ኩሉ ሓይሊ ከም ዘሎኒ ዘይክእሎውን ከም ዘየለ ክትፈልጥ ኢለ እየ በሎ ሕጂ ድማ ተንስእ እሞ ናብቲ ቤት ማእሰርቲ እቶ ንማትያስን ነቶም ምስኡ ዘለውን ኣውፃዮም ኢልዎ ብኽብሪ ንሰማያት ዓረገ እንድርያስ ድማ ምስ ክልተ ተምሃርኡ ተንሲኡ ናብቲ ዓዲ ኣተወ ዝረኣዮም ከዓ ኣይነበረን ኣብቲ ማትያስ ዘለዎ ቤት ማእሰርቲ ኣተዉ እሞ ንማትያስ ከዓ ክዝምር ረኸብዎ ሰላም ከዓ በልዎ እንድርያስ ከዓ ንማትያስ ንስኻ ድሕሪ 2 መዓልቲ ከውፅኡኒ እዮም ከም እንስሳ ከዓ ክበልዑኒ እዮም ኢልካ ነርካ ነታ ምስ ጎይታና ክንዛረብ ከለና ነታ ንሰማይ ተንቀጥቅጦ ዝነበረት ምስጢር ረሲዕካየ ኢኻ በሎ ማትያስ ከዓ ኣተሓወይ ነዚ ሕጂ ፈሊጠዮ ኣለኹ እዚ ከዓ ብፍቓድ እግዚኣብሔር እዩ ብቅዱስ ወንጌል ዝበሎ ኣይሰማዕካን ዲኻ ናብ ማእከል ተኻሉ እልእኸኩም ኣለኹ ናብቲ ቤት ማእሰርቲ ምስ ኣተውኒ ንጎይታ ይጸውዐዮስ ንሱ እውን ተገሊጹ ኣይትፍራህ ድሕሪ 3 መዓልታት ንእንድርያስ ክልእኸልካ እየ ንሱ ከዓ ንዓኻን ነቶም ምሳኻ ዘለውን ከውፅኣኩም እዩ ኢልኒ እዩ እነሆ ከዓ በፂሕካ ኣለኻ እሞ እትገብሮ ፍለጥ በሎ እንድርያስ ከዓ ነቶም ኣብቲ ቤት ማእሰርቲ ከም እንስሳ ተኣሲሮም ዘለዉ ሰባት ተመልከተ ኣቐዲሙ ግን ንሰይጣንን ንሰራዊቱን ኣውገዞም ብድሕሪዚ እንድርያስን ማትያስን ናብ እግዚኣብሔር ጸለዩን ለመኑን ጸሎቶም ከዓ ሰምዖም ኣእዳዎም ኣብቶም ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዘለዉ ሰባት ኣንበሩ እሞ ኣዒንቶም ተኸፍታ ካብቲ ፈሪሆሞ ዝነበሩ ድማ ልቦም ተመልሰ ተጸናንዑ ካብቲ ሃገር ክወፁ ከዓ ኣዘዝዎም እንድርያስን ማትያስን ከዓ ናብቲ መገዲ እቲ ዓዲ ወፂኦም እንታይ ከም ዝበሃል ንኽፈልጡ ኣብኡ ጸንሑ ደቂ እቲ ዓዲ ከዓ ናብቲ ቤት ማእሰርቲ መጺኦም ነቶም እሱራት ኣውፂኦም ከምቲ ልማዶም ክበልዕዎም ኢሎም ኣተዉ እቲ ቤት ማእሰርቲ ከዓ ተኸፊቱ ጸንሖም እሱራት እውን ኣይጸንሕዎምን
سنبدو أمو انتايد أرخبنا ويلنا خابلو سيطان كا نسب مسيلو ترأي أمو نتوم دك عدي خا نتوم أسرا زلوهم أرأيهم قوي يوم كا نندرياسن نماتياسن حزوهم دموم كم ما يكونو خساب زفسس أبتو مقدنا يتعدي قواتتوهم نابتو بيت ما سرت دما وصدوهم نساتهم كا ناب قويتا أصليو صلوتهم مسودو نابتو مسلي زلو عند غريبهم بزت مرت مسكال نابخا أن معتبو فرح بلوه كاب تحتيخا خا كم ماي أهيز بلا بزح ماي نابز هاجر أوتص بلوه شعو كاب تحت عندي مرير زخونه بزح ماي فلفله نتعد خا كوح طولليه توم دك عدي دما دقوم على العلوم كاب تعد خو صولليو اتماي اب كساودوم كساب زبصح ازي برتعه بتغزيتي كمزنا بلو بخيو ويلنا زخلو معات بسر ازوم باروت እግዚአብሔር ዝኮኑ ክልተ ሰባይ እዩ በጽሕና ዘሎ نحنا بأملاخهم نؤمن برو اندرياس كا نتعندي يا أخلكا حج إوان أهي حليفو إوان زرق بسيحو إيو أبزوم دك إذا عدي أبلبوم زرق إذا زرق ألو بسيحو إيو أبزا هاجر بيت كريستيان مسهانسكو أباخو أمك أيه بحق إبلك ألخو شعو كابت تحت عندي زوات زنبر مايكا دو بلا بتوم دك تعدي اتماي دو كم زبلا مسرعيو نابها وريات كيدوم مساتهم تنكسا قصو اتمايون كنميوم يخيل نبرا حواريات ناب قويتا تصليو أمو نتوم سبز قتلو مدري أفا خفيتا كم داتان وحاتتهم بتوم هزبخا نزر يوم سنبلو حواريات قنا أي تفرهو بإجزيابير ترح أمونو نتوم زت أفو دما أين حد قومن إنا كنحو يوم إنا بلوهم مليسوم تصليو أمو نتوم بمايز موتو نتوم مدرز وحاتتهم أتنسوهم بتماي جيروم كا بسم أبن ولدن منفس قدسون أتمقوهم مسئلات قدسات قدس قربان كا هبوهم بيت كريستيان هنصلهم كساب مودات عدميكم دما ازيز عززناكم حلو بلوهم ندقهم نتوم دحريكم زمصو خا مهروهم بلوهم بدحرزي ازني اراويت اواي كرحو قلهم ناب قويتا صليلهم قويتا خا عليلهم امو حياوات كونو كم سب كا طعي مغبخم مغبو جمرو حواريات بزح تأمرات قبرو بزحات حمومات كا احويو كابو اندرياس مسكلت تدق مزامرتو ناب هاجر صرئي غريخ كده ناي أبوتاتنا هواريات صلوتومن برخوتومن مسانا يكون نزل عالم أمين سلام لإندرياس هاجر إلوان زواء لماتياس بيسو كما يكونو مردام انزيري بهيه هايلة تأمر صنوع مايا مريرة أمد ابن أوسا وبوهيزو آيمن زي بلو سبعة سلام لإندرياس هاجر كحتي زعاتوا زواء نماتياس عركون خخونو تراداي مرداء أبو النار آية حيلة أمر صنوع مرير ماي كاب عند أمني أو تصاء بتوحيزوخا آمنة زبلحو سبعة بزعلة زيا نجستي مريم كبرى سيتنا أود نجوس عرفت نسا من فساويت مقبار زحلوت كل ترفاتن تقادلون زفت سمت عب قدست دبر ليبانوسون نسا مقابر أبونا تخل هيمانوت كأننا منوكوسات زفت سمت إياه برختها مسانا يخون نزل علم آمين زغربكو ومهليات الزخاخيرة ألاف كابتما زوتيروم زغلقلوخا كل جزيب زي معراف انداخن بب تقبل نايدخنتي مسحاف زغبركا غويتا نايتا مبلت مباء وكوف كابزأتو وهابتامات نايهابتوم ترف قدوسان نبيات حوارياتون سباخيان سماتات مسعدكان دناقل كا منوكوساتون هيران بارخو محبر زقدست بيت كريستيان كابز عابي يشماقله كساب زناقس هصان نزي صحافو بمصحاف نزي صحافون بمدراس نزنببو نزي ترجمو بلسان حديث نقالون زي سمعه بإذن منفس بصولة ديو مريم عراقيت كاب كله مبقاس أحبيرو يمحلنا إيسوس كريستوس سلام نعخم صادقان مس سمايت زعرفكم بزالو معلات نعلم زي سنفكم يخوم نسخاتكم بخلو تعقست عابك المفتاري لمنو بخلو ساعات بزي كان السحان عنا كي وسدنا موت سلام نعخم نايزعلة زياد صادقان كلهم صبوتن أنستن ببا أسماتكم قدوسان سماين مدرن محبر سلاسيان السخوم من انت مريم عديو ذكرونا بصلاتكم نغط حلونا تمحتسلنا علونا بناي كريستوس دائم ناي ورحي حملة من بابات تفتسنا نأجزيابير مسكانا يخونو نعنا خا سهلون مهرتون يهابنا آمين